اللي بيني وبينك. ضيافنا اليوم من تلمسان، يعني من الغرب الجزائري. حتى لدرك راهم يبانوا couple متحبين ومتفاهمين. هيا معنا درك نشوفوا. تفضل خويا العزيز، هنايا بلاصتك. ماشي هذا جمال، واش راك؟ ça va؟ لاباس؟ واش راك دير هنا؟ مانيش عارف القدرة اللي جابتني لهنا، ça fait longtemps. والله العظيم، واش راك جمال؟ ça va؟ لاباس؟ ça va très bien. الحمد لله. مرتك؟ مرتي. الحمد. ça fait 4 ans. لله. راك تعرف حنا نضلوا نخرجوا، alors ايه واحدة. célibataire. كل بلاصة اه. تسقسيني شكون هذه، تعرف راك célibataire. كاين l'équipe، تعرفي تعرفي. وين نعرفو نعرفو. خلوا الهضرة تاع المعرفة بعد، خلونا نخدموا. سامحنا بس. oui. زوجت خليتها. c'est bon. OK، attention، 3 2 1، كاميرا. تحياتنا مشاهدينا الكرام، اهلا ومرحبا بكم معنا في عدد جديد من حصة شارك تربح. كما عودناكم في كل مرة يكونوا حاضرين معنا un couple. اليوم راهو معنا جمال ومدام امان. امل. مرحبا بكم جمال. كما فهموكم هاد l'émission راح نهضروا على العشرة اللي تكون قبل الزواج وبعد الزواج، اذا تزيد ولا تنقص مع الوقت. وفي نفس الوقت عندنا مسابقة راح نلعبوها، راح ن poser 4 questions la dame وانت تتفضل مع l'équipe برا le temps d'accord. نقول لها نسالها. ومن بعد تيك لا كنت انت جاوبت كيما قالت لي هي، رانا ان شاء الله تربح. bon سمحوا لي راني شوية هكذاك، والله العظيم غير مانيش مامنه باللي c'est bon. c'est bon، معليش. تهلاو فيه، تعيشوا كادر تعيشوا. OK. كما قلنا لك مدام، راح نطرحوا عليك اربع اسئلة، واذا جاوبت اللي تجاوبينا عليها، اذا جاوبنا جمال كما جاوبتينا انتيا، راح تربحوا معنا. OK. d'accord، oui. راح نبداو. واش يحب ياكل جمال؟ مرقه بالزيتون. واش يحب؟ مرقه بالزيتون. طاجين زيتون. ايه. يعني هذا هو ال plat اللي يحبوه؟ c'est son plat préféré. ما يحبش كسكسي؟ non. d'accord، عام تلمساني. هو il aime بصح il n'aime pas le prendre chaque vendredi. اه d'accord، معليش. وين يحب يروح يسافر؟ ça dépend. البلاد اللي يحبها. début هو كان يحب يروح l'Espagne et tout. l'Espagne برك يحب؟ لا، c'est-à-dire إيه، هو il aimait في الاول il aimait l'Espagne، mais maintenant chaque année on change de هو قال لك ولا مالفين تروحوا مع بعضكم l'Espagne؟ كوب دقيقه، راكي sûre madame؟ عندك 4 معاه، كاين حوايج زعما صغار اللي رانا نسقسيوك عليهم، يعني لازم normalement تكوني تعرفيهم على راجلك. هو avant de se marier. باش انا ماذا بي répondez normal، مش لا لا، انا قصدي حبيت يربحوا معنا parce que نعرفوا. ايه وراه problème، فهميني. فين تعرفوا؟ راح تعطيني اجوبه ماشي كيما لينا. هي مرتو ولا انت تعرفي خير منها؟ بالك تعرفوا خير مني parce que نعرفوا. كي شافته elle était surprise. oui نعرف، معليش اسمحوا لي. ايه لازم tu le connaissais. attention، خلونا نكملوا. نعم. Tu l'as aimé ou quoi؟ معليش، ومن بعد راح نقصروا عليهم. لا، ça fait rien de discuter. 3 2 1، attention حفيظة. oui. اكسيون. قولي لي واش la couleur اللي يحبها راجلك؟ je sais pas. والموسيقى اللي يحبها؟ Le hard rock. Ça dépend. هو déjà on n'a pas les mêmes styles. Moi je suis guitariste, j'aime tout ce qui est acoustique, tout ce qui est هو il aime tout ce qui est je sais pas. Tout ce qui fait bouger. ما عمرك مانيش مأمنة بلي مرتو، سمحي لي. coupe coupe. سمحي لي رانا. واحد، صحيح مدام. Je peux enlever les trucs. كنت عارفه، قول لي هل. يهضروا معايا، تينا déjà تكذب عليا، دروك كي جاتني l'occasion en plein public تعمل لي هكذا، واش ندخلوا كاين؟ داخل ونقصروا، ندخلوا لا، داخل ونقصروا، ندخلوا داخل ونقصروا، ماشي برا قدام الناس. تينا en pleine émission كانت تقول لي ما كان نعرفهم، تينا تعرفهم، ماشي كيف كيف تعرفها هذه. معليش، هاي ندخلوا نهضروا. calme calme. هاي ندخلوا. نحلوا هذا المشكل داخل. هي تفضل جمال، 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 جمال. ما عادش تكذب عليا. مادام نحبسوها، ما تزيدش تخدم معنا هذه، OK؟ ما صرا حتى مشكل. داخل. شو problème؟ ما تزيدش تخدم معنا. en pleine émission تقول لي صوالح لينا نعرفهم. معليش، معليش. c'est pas معليش، معليش. ادخل. بس. انا قلت برك حاجات اللي نعرفهم، هذا ما كان. Je suis très forte de caractère. سمعت على بالي لا به لا به كاين نقولها لك. J'ai vécu beaucoup de moments difficiles. سمعت، j'ai eu des jumeaux, j'ai souffert في حياتي. Je suis prête à faire tout. Même je suis prête de le quitter. ما تكرهش فيا. ما تكالماش، سمعت، parce que تينا tu m'as menti شحال من خطرة. ما تكالماش. دوك تضحك معاك في وجهي. صح، معليش، معليش تهضري معايا، معليش تخليه دوكا هو هضري. تينا معايا. تقول لي صوالح لينا نعرفهم عليه وصوالح اللي تينا تعرفهم عليه ماشي كيف كيف. ها هو هذا كولو. معليش ناكلو ما ناكلوش، انا J'étais نحطو في surprise, عينيا، j'étais نحطو في étonnée. عينيا. ها هو هذا. لا تقول لي كل كيش تاع عينك؟ معليش. نحلو هي عيني، نحلو ها هي دي. كل واحد il est libre، كل واحد il est libre de faire ce qu'il veut. سمعت، انا ما على بالي لا بك لا بها. حتى انا ما على باليش بك، انا المهم يهمني هو. ها هو هذا كله. انا هو ياكلك. هو اللي راهو دوكا، انا فرحت كي شفتو هو. ايه فرحت، mais je suis sa femme، par respect، par respect ما تبقاش تعمل لي هايدا. معليش، معليش. بقى انت في المشكل معاها باش نبقاو. هاي دي فري معاها وشوف، هضر معاها. دقيقه، مدام، مدام. لا، هضر معاها، تهضر معاك normal. Ton amour, il est toujours, il existe toujours pour lui. ها هو هذا. هي راه تهضر وانا راني نهضر معاها. دروك نهضر معاك تقول لي les trucs اللي انا نعرفهم عليه واللي تينا تعرفهم عليه معليش، ماشي كيف كيف. معليش، je suis مدام. vraiment surprise. مدام، ايه صح، ما على باليش، انا déjà ما على باليش بلي هو مزوج. اي عليها نخلعت. ها هو هذا، لا خصك تعاود تزوج معاه، هذا زوج معاه. زوج معاه، علاش زوج معاه وهو مزوج معاه؟ انا ها هو هذا، لا في خاطرك تاكلو، ها هو هذا كلو ياكلك، نقولها لك. خليك، ها هو هذه، انا je m'en fous، سمعت، parce que انا عارفه le fond تاعك كش عامل تتينا. معليش، معليش. حاليا déjà هاد الصوالح. خلينا، شوفي. لا، ما نخليش. تخرجي، والله العظيم راح يصرى لي problème. يصرى لك. تعيشي مدام، مدام، تعيشي، تعيشي مدام، تعيشي مدام. c'est pas une réaction normale تعملها لي. ما نعرفوش حاجه. حنا déjà on est en pression، حنا غادي نديكومبريسيو، كي نجي هنا تعمل هذه la réaction. خلاص خلاص، شوفي، معرفة خير ان شاء الله. راح نكوبيو l'émission. خلاص. مادام معرفة نديرو خير la ان شاء الله. هكا tu as connu beaucoup de femmes وتقول لي ما نعرف حتى وحده، كما الرجال كيف كيف. calme، الله يهديك. C'est bon. كان ما سمع انا اللي نولي حمقى. OK، en place، en place. هذا problème يصاور جماعه، ماشي مشكل، ماشي هنا مدام، c'est rien، c'est rien، انسى انسى، OK. ليه هادي؟ ليش direct؟ خلاص خلاص، راح نبداو، راح نبداو. راني سامحتك، سمعت، حياتي كامل راني سامحت لك. نرجعوا لجمال دركا ونسقسيوه واش سقسينا الزوجه تاعو. قول لي جمال، واش تحب تاكل؟ نحب bon الطعام. تاع الطعام. واش من البلاد اللي تحب تروح لها؟ اسبان. La couleur اللي تحبها؟ C'est le noir. الموسيقى اللي تحب تسمعها؟ Un peu de tout. ماشي متفاهمين. راكي حابه وقيله شغل دوكا تمحيني. اشنو نمحيك ولا ما نمحيك؟ Je te connais même pas. هو il te connaît très bien. Il te connaît mieux que moi et tu la connais. صح، ça vous continuez. OK، نكملوا نكملوا. والله العظيم انا ما على بالي بلي راكم متزوجين، وزيدك شغل ما بنتوليش شغل متزوجين. متناسقين. On n'est pas هذا ما كان. On n'est pas fait l'un pour l'autre, c'est vrai. لا، راه تهضر غير اللي جا هذا الوقت. ايه يعني شوف، حسبت. تخيل تينا واحد راه en face ليك يقول لك هو مراتك انا كنت نعرفها. انا الله نسرح فيه. ايه يا صاحبي. بصح وراه المشكل وكنت نعرفه؟ ما كاش مشكل، تينا قاعد تقول لي les questions اللي بوزيتهم لك، normalement انا راني نعرفه خير من تينا تعرفه. لا لا، دوك انت مع شراتو 4 سنين، ذكريني بالاسم تاعك. امال بريكسي، امال بريكسي. امل، نقول لك يعطيك الصحه، وجمال يعطيك الصحه، هاكي شاركتي معنا في caméra cachée. بالك تعرفوا. تعرفوا. والله العظيم ما نعرفه، والله ما نعرفه. اليوم عرفتكم. لا، parce que déjà هو اللي عرفته باللي يعرف كاع تلمسان ويعرف كامل. عرفت تلمسان، ما عرفتش الجزائر. يعطيكم الصحة على Vous m'avez dit que c'était à propos de رمضان وانا مشيت فيها. قالوا لك على رمضان. قولي لي وقتاش بديتي تزعفي؟ كي دخل هو، كي دخل عملت كي شتيني انا شفت فيها هكذاك. Même si tu le connaissais, je m'en fous. بصح la réaction, tu me dis قول لي. نعرفو خير منك، نعرفو خير منك. نعرفو خير منك، ça m'a déstabilisée. صافي غرتي علاه؟ ما نغيرش، لا. كيف؟ ما لو كان ما غرتيش، لو كان ما غرتيش ما لا. ديريش. Parce que انا ce que je pour moi, dans ma vie avec lui, je suis très franche, je suis très correcte. Voilà, je suis pas jalouse. Ce qui m'a énervé, c'est le fait اللي قلت لي نعرفو خير ميتنا تعرفو. هذه ما جات jalouse، كان جات jalouse الله يدري كان راه تحلتها تحت الارض. Je suis forte de caractère. واش تقولي كل مرة اللي راهي تشوف فيك باش تحافظ على زوجها؟ واش تقولي لها؟ عطي له الركل. صفع على ما تخافش. يعطيكم الصحة على كل حال، ونعطي لك ال cadeau، الجمال هو اللي يعطيه لك ويطلب السماح ويسلم عليك. جمال وامال، ما كانش عندنا شك ان علاقتكم بزاف قويه. Parce que زعفتها، parce que زعفتها، ويعطيك الصحة عليك، اسمحي لي انت. ان شاء الله ربي يخليكم لبعضكم بعض، وهذه ما راهي غير كاميرا مخفيه. يعطيكم الصحه. يا قلبي خلي لحال. راك ça va؟ لاباس؟ واش راك دير هنا؟ مانيش عارف القدرة اللي جابتني لهنا، ça fait longtemps. والله العظيم. واش راك جمال؟ Ça va؟ لاباس؟ Ça va très bien. الحمد لله. مرتك؟ مرتي. Ça fait 4 ans qu'on C'est normal، راك تعرف حنا نضلوا نخرجوا، alors ايه وحده. كل بلاصه اه. تسقسيني شكون هذه، تعرفك célibataire. OK l'équipe، تعرفي تعرفي. Oui، نعرفو نعرفو. خلوا الهضرة تاع المعرفة بعد، خلونا نخدموا. سامحنا مسيو. Oui. زوجت خليتها. C'est bon. درك راهم يبانوا couple متحبين ومتفاهمين. هيا معنا درك نشوفوا. تفضل خويا العزيز، هنايا بلاصتك. ماشي. جمال. اللي بيني وبينك. ضيافنا اليوم من تلمسان، يعني من الغرب الجزائري. حتى.